أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، واجعلنا من ورثة علم نبيك سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام، الراسخين في العلم المتحققين الناجين بما تعلموا وعلموا في الدارين آمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من القاهرة المحروسة أحيي إخواننا في الهند المباركة، وأشارك في هذا المؤتمر المبارك برعاية إخواننا العلماء في الهند، شاكرا لأخي الكريم الدكتور الجليل الشيخ أنوار أحمد البغدادي هذه الدعوة الكريمة للمشاركة في هذا الموضوع المبارك الذي نحتفي به كل عام، وهو عن ذكرى مولانا الإمام أحمد رضا خان رضي الله تعالى عنه وأرضاه، إمام الإسلام في شبه القارة الهندية، رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه، ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين. هذا الإمام الجليل لا تكفي هذه الدقائق المعدودة لإلقاء الضوء على علومه وبركاته وآثاره في الهند وخارج الهند وفي العالم كله، لكن ما لا يدرك كله لا يترك جله، وبالتالي فإننا نلقي الضوء على بعض الأمور التي تميز بها هذا الإمام الجليل من أمور التجديد في الدين التي كتب الله له أن تكون على يديه هذه المآثر. هذا العالم الجليل أصوله من أفغانستان، ثم هاجر أجداده رضي الله تعالى عنهم إلى الهند واستقروا في بلدة بريلوي. هذا العالم الجليل نشأ في بيئة علمية وتربى على العلوم وحبها، وبرع وتفنن في كل العلوم التي نالتها يده الكريمة في زمانه، حتى في علوم الدنيا قبل أن يشب عن الطوق، فكان رضي الله تعالى عنه وأرضاه قد أتقن علوم الشريعة الشريفة وعلوما أخرى من علوم الدنيا قبل أن يشب ويصل إلى 20، بل أفتى وهو دون ذلك رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ورحل الشيخ الجليل طالبا للعلم إلى الحجاز، وفي الحجاز وجده علماء الحجاز عالما مكتملا إماما، وناقشهم وناقشوه وشهدوا له بالإمامة وبالعلم. وكان رضي الله عنه وأرضاه مجددا في عدة فروع من العلوم، ومن ذلك الحاشية الشهيرة التي كتبها على رد المحتار حاشية العلامة الشامي رضي الله عنه وأرضاه. ومن ذلك في الفقه أيضا كتابه المهم كفل الفقيه الفاهم لبيان أحكام قرطاس الدراهم، وهذا الكتاب بحق سبق به المصنف رضي الله تعالى عنه وأرضاه عصره 100 سنة رحمه الله تعالى، وكتب في علوم الحديث، وكتب في علوم العقيدة، وكتب في التصوف، فكتب كتبا رد بها على المشبهة، وكتب كتبا رد بها على الوهابية المنحرفة، وما ترك بابا أو فرعا من فروع المعرفة الذائعة الشائعة في زمانه
إلا وشارك بكتاب أو تصنيف أو رسالة أو كلام يؤثر عنه رضي الله عنه وأرضاه. هذا الإمام الجليل وفقه الله تعالى لسلوك طريق التصوف، فكان يعطي العهد والبيعة على 4 طرق رضي الله عنه وأرضاه. وهذا الإمام في زياراتنا للهند التمسنا بركته في أمر واضح للكافة، وهو أن الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى جعله الله سببا لنشر محبة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الهند، فأحب أهل الهند رسول الله ببركة دعوة الإمام أحمد رضا خان رحمه الله. نشر محبة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في شبه القارة الهندية وما حولها من خلال السلوك ومن خلال التصنيف، بل ومن خلال القصائد، فكتب قصيدته المشهورة التي صنفها بعدة لغات، صنفها بالعربية والفارسية والسنسكريتية، يمدح فيها الجناب الأعظم سيدنا ومولانا محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا الإمام الجليل أثر في أهل الهند، فما أن يسمع واحد من أهل الهند بارك الله فيهم اسم النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى تفيض عيناه من الدمع، كما لمسنا ذلك في زيارتنا بأعيننا، شاهدنا ذلك في الهند وفي الباكستان وفي كل شبه القارة الهندية. هذا الإمام الجليل مع نشره لمحبة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حارب أهل البدع، ونشر منهج أهل السنة والجماعة، ورد على الحشوية الذين بدأوا في الظهور في الهند وفي سائر بلاد المسلمين، وقمعهم ورد عليهم بالحجج البينات، فرفع الله به لواء أهل السنة والجماعة في الهند، رد على المنحرفين عن طرق أهل الله السادة الصوفية فقمعهم وأقام عليهم الحجج في كتبه رضي الله تعالى عنه وأرضاه ورسائله الكثيرة، فارتدعوا، ولا زال لواء أهل السنة والجماعة مرتفعا خفاقا في شبه القارة الهندية ببركة هذا الإمام الجليل. وفي ذكرى هذا الإمام نسأل الله تعالى أن يرحمه وأن يبارك في ذريته، وأن يتقبل كل كلمة كتبها أو قالها أو دعا الله إلى الله من خلالها. ونسأل الله تعالى لأهل الهند الكرام أن يبارك فيهم وفي علمائهم، وأن يوفقهم إلى مزيد تمسك بكتاب الله وسنة سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وأن يحفظهم وأن يبارك لهم في تراث شيخهم مولانا الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى، وأن يوفقهم إلى نشره وإلى ترجمة ما يحتاج إلى الترجمة منه، وهو شيء كثير يحتاج إلى عمل طويل وجاد وشاق. وفي الختام نلقاكم على خير إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد الشريف، القاهرة المحروسة، يوم 10 أكتوبر سنة 2020 ميلادية.